السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. جبت لكم واحد الحريشه رائعة وزوينه كما كتشوفوا معايا. هنايا درت واحد نص كيلو ديال السميد رقيق خاص بالحرشه، ودرت هنا واحد المعلقة صغيرة عامرة ديال الزعتر حكيتها بين يديا، ودرت هنا واحد الخماره حمراء خاصة بالحلويات 8 غرام، ودرت هنا شوية ديال الملحة، وما درت فيها السكر حيت ما كنديرش السكر في الحرشه، واللي كيبغي راه يزيد واحد المعلقة صغيرة ولا معلقه وشوية. انا كتعجبني الحرشه ناكلها بلديه كما كان. اللي بغى يخلط الزيت يدير زيت البلدية والزيت الرومية يخلطهم، راه كتجي رائعة زيت البلدية حتى هي كتعطي واحد المذاق زوين بزاف. صافي غادي نمعسها بين ضفاري هكا بين يديا مزيان مزيان مزيان، نبسسها هكا بصباع اصابع ديال يديا، نمعكها مزيان وناخذ منها واحد شوية ونرش منه المقله. نعمر هاد المقيله مزيان بهكا كما كتشوفوا، كمية اللي ما تلصقش ليا السميد، اللي ما تلصقش ليا الحرشه في المقيله. ناخذ واحد 3 المعالق ولا جوج نخليهم على جنب، وهاد الكمية اللي بقات ليا ديال السميده اللي في هذا رزلافه جمعت ليا هاد القوام. كاين بعض المرات السميده كتكون كتشرب، راه يمكن لينا نزيدو شوية الماء ويمكن لنا نقللوا من شوية الماء، يعني ماشي ضروري انكم ديروا زلافه، وماشي ضروري انكم تكفيكم، تقدروا تزيدوا تقدروا تقللوا. صافي وغنخليها 5 دقائق وغنرجع ليها بسرعة بسرعة. كيف ما كتشوفوا هاد الحريشه هادي راه كاع الناس تعرفوا يديروا حريشه، المهم كاين بنات مبتدئين ما شاء الله راه كيبغيو يتعلموا الكوزينة، كيبغيو يدخلوا يديروا شي كاسكروت سريع، كيكونوا في المدرسة كيجيو عيانين مساكن كيبغيو يديروا شي حويجه ساهله. انا كنتمنى ان القناة ديالي تكون خفيفة ظريفة على البنات الصغار اللي كيتعلموا الكوزينة. المهم طريقه سهلة وقناتي دائما بسيطة، الحمد لله ما كنديرش مقادير اللي هي كثيرة وما كنديرش شي حاجة اللي فوق الستاعه ديال الانسان. الحمد لله حنايا تقهرنا بهذا الغلاء وتقهرنا بهذا ارتفاع الاسعار وهذا الشيء، كنحاولوا ما امكن اننا نخرجوا ماكله طبيعية وفي نفس الوقت تكون متناول للجميع. كاين تبارك الله قنوات اللي في المستوى كيحطوا ما شاء الله وصفات اللي ما يقدر عليهم حتى شي واحد، ولكن حنا الحمد لله القناة ديالنا متواضعة، وانا الحمد لله حتى انايا على قد الحال كنحاول داكشي اللي كنديرو كنبارطاجيه معكم. وكنتمنى ان قناتي تكون خفيفة ظريفة عليكم. ومن طبيعة الحال اللي عجباتو القناة ديالي ولا اللي جاتو القناة ديالي على حسب، انا كنتمنى غير لخوتي المسلمين يعني اللي بحالي متواضعين اللي متبعيني ولا اللي غيشوفوا هذا الفيديو، ولا كنتمنى انه تكونوا دائما يا ربي برزيق كثير والصحيحه والسلامة، وديروا المزيد والمزيد ونديروا الغالي والرخيص وعلاش لا. نتمنى سيدي ربي يرحمنا ويعفو علينا من هذا الغلاء الاسعار. كما كتشوفوا البنات راه ما كملتش هنا حتى 7 حتى 3 دقائق وقلبتها على هاد الجهة، هي في الكاملة راه ما كاملاش 6 دقائق كتكون طابت كاملة. كنعاود نردها للمقله، كنظفها مزيان المقيله وكنعاود نردها وكنبرك عليها بداك المطرح باش كتقاد كاملة وكتلصق في المقله وكتصايب باش كتحمر كاملة. كيف ما شفتوا هنايا راه عمرت اتاي وقاديت، كنتسنى غير الحريشه توجد، ها هي وجدات معايا وغادي نقطعها صافي وغادي نمشي نحط الفطيور ديالي المتواضع. نتمنى يعجبكم ونتمنى انكم تجربوها وتجيكم هكا زوينة وتجيكم هكا سريعة نتوما وتجيكم محمرة وزوينه. غير المقيله بقاو مرة تقلبوا فيها في البوطه اللي يعني ما تنساوهاش، ملي ديروها ما تنساوهاش، بقاو حداها يعني كدوروا غير قدامها. كما شفتوا طلعت زوينة بزاف، وبصراحة الله اللي كيجي عندي كتعجبو هاد الحريشه، يعني ملي كنوحل في الصباح هكا ما يصبحش عندي الخبز راه هي اللي كتفك الوحايل ديالي، يعني نوض في الصباح نخلطها ما نجي ندور هكا وهكا حتى كنلقاها وجدت. بسلامه عليكم، كنتمنى الفيديو يعجبكم.